السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. شوف ايش طال فضل يا جماعة. اليوم حبينا نفرجيكم مشتريات من مشترياتنا من المواد من متبرعة أخت من مصر، بارك الله فيها وجزاها الله خيرا. أساس البيض، هاي البيض يا جماعة، هذا بيض، هاي البيض هيك تمسك من دون ما تفتحه يا فضل، تمسك الحبة بتطقها في الثانية. بس اسمع، هو ايش أحلى إشي للسحور؟ البيض. الفول قصدك يا حبيبي؟ البيض إيه لسه غالي يا جماعة، صح؟ البيض غالي. ايش تاني حاجة معانا يا فضل؟ وهذا الأساسي يا جماعة، احملوا يا فضل. ايش هذا؟ هذا ورق الدوالي المكبوس يا جماعة. قولوا لنا كيف بنعمل. هذا أيوه رأس أيوه الأمر. أيوه. رأس الهرم. تعرف شو يعني رأس الأمر؟ اللي هي أيوه يا جماعة، ورق الدوالي هذا رمز رأس الأمر الإسلام. طيب أخذناه في العربي. طيب هاي ورق الدوالي وهي البيض يا جماعة. أهم حاجة عشان لمن نعمل كل أهل غزة، عشان أهم حاجة اللي هو الفول المخية في رمضان. انتوا عارفين فاضل أحيانا هذا فول مجروش يا جماعة. انتوا ايش بتقولوا لا الفول المخية في رمضان. بنعمل فول ومنخية. ايش معانا كمان؟ اسمك عشان نعمل شعرية. هيك هيك. لا خلص. هاي الاسباجيتي يا جماعة، هي كمان منه. هيو هذا للمعكرونة، هذا معكرونة يا جماعة. هيو معكرونة. 1 جبنا منه كذا نوع يا جماعة. هيو دول فات جبنا احنا حاجة خفيفة مشتريات. 1 هذه والله اسمع يا فضل، 3 هذه فضل، 4 هذه من أخت متبرعة من مصر، بعتت لي فلوس وقالت لي اشتري مواد تموينية يا أختي أم فضل، وهي بارك الله فيها وجزاها الله خيرا. استنوا يا جماعة الرافعة عبين ما تيجي. هات يا فضل ايش كمان في؟ هذه بدنا نجربها يا جماعة. هات اشوف، هات اشوف، هات اشوف. علبة اللحمة يا جماعة، بقول لنا زاكي صاحب السوبر ماركت، بس مش عارفين. كنا بنجربها، أنا عجبتنا بنجيب زيها. رافع أنا فضل دايما حاجة في رمضان التطلي. طبعا التطلي يا جماعة، معلش أنا يمكن قاعدة في المكان اللي لسه ما عملناهوش خيمة، ما أنا عارفة إيش يا ربي بدنا نسوي. هاي تطلي تين هذا يا جماعة، لا تطلي فراولة. هذا فراولة، ها أذكى حاجة عندي فراولة. فضل بحب التين، بحب التين. التين بحب أكتر حاجة هذا، وكذا عشقي هذا الفراولة، عشقي هذا أكتر تطلي بحبه. الحمد لله يا رب، الحمد طيب. لله. وهي كمان يا جماعة، هذه أهم إشي هذا في السحور، هي أهم إشي. وأنا بحب جبنة عبور لاند، وفي أنواع تانية. هات أنا فضل. هي جت البس. هات يا فضل الأنواع التانية. مع أنواع يعني جبنا كذا أنا، بس أذكى شي عبور بتهيألي. هات يا فضل، هاي جميع الأنواع. هذا أحسن إشي للسحور يا جماعة، هذا بالذات. هيو حاجات يعني ما شاء الله. اللام القمرية، إشي فاخر من الآخر. اللام القمرية. طيب خلاص، هذا علب فول، علب حمص يا علب لمس. لو بدنا نعمل فتة حمص أو إشي. فتة حمص كمية كبيرة هذه. بتضحك كلمة فتة حمص. ما هو بتنعمل فتة الحمص لأنها كبير، حجم عائلي كبير. جبنا تنتين بس هنا يا جماعة. صوري لقطة هيك من بعيد. وصورتها. وهي كمان فستق يا جماعة، هذا بنفع للقطايف، بنفع للقطايف، بنفع نحمصه وناكله هيك. طلع فضل يا الله. فضل. طيب هي خزنا علبة الفول. هذا علبة فول. الله يصبرنا عليك. صار. هاي يا جماعة هذا الفستق، شايفين يا جماعة؟ يعني في جميع حول قطايف، مضيع الفرن. عندنا احنا في فلسطين يوم الأربعاء حيكون رمضان، الله اعلم، احنا بكرة. مش عارفين. وهيك مع محمد مع طني مع حمص الاساسي يا جماعه، وهي الحمص كيلو كيلو 2 كيلو حمص. ايوه كان زمان 2 كيلو، 2 كيلو، 4 كيلو، كيلو 2 كيلو، 4 كيلو. انا مش منتبهه يا جماعه. تفضل خذي بينام على فضل مخدة، هذه مخدة. لا حول ولا قوة إلا بالله. ما فيش، ما فيش فضل. طقع طاسة فاضية. فكروني أينشتاين. يا جماعة علب الفول هذا الأساسي. أهل غزة لازم، وطبعا أكيد في الدول العربية لا، لازم يعملوا تعرفي فول أهم في حاجة، الفطور. أهم فول لازم، أهم حاجة وجبة بياكلوها المصريين، تحيتنا لأهلنا في تحيتنا مصر. لأهل مصر ولأهل الفول. جميع الدول العربية أكتر أكلة والإسلامية. كل بيحبوها عام المصريين. وأنتم بخير يا رب. اللي في أهلنا في مصر. يا رب يجي رمضان وإحنا بخير وأنتم بخير إن يا شاء رب يا غوالي. هذا لو وقع وحمص يا جماعة، هذا لو هذا وقعت حمص، هذا بيقدر الواحد يفتحه، ممكن تضيفي له طحينية، هو بدون ماما، طحينية أو حتى لو دقة، يعني بنحسن. حتى لو وقعت يا ولدي. طب يلا هيا يا جماعة، بدي أعمل لكم شايفين؟ حركة سحرية. طلوا. أيوة وقعت. والله سهل يا ما شاء الله عليك. طب هدول التنتين يلعب فضل اليوم يا جماعة. وهي الفطر يا جماعة، الفطر هذا المشروم بنحط في جميع المعكرونة، وفي بيعملوا مع صدر الدجاج، بحطوا فطر. هاي المشروم يا جماعة جبت علبتين منه بس، هيو زاكي زاكي كتير مع صدر الدجاج مع المعكرونة كتير يا جماعة بنحطه هو والفليفلة. آخ عن جد يا جماعة حاسة مش رمضان هذا، السوق فاضي، فيش فيه أجواء رمضان، ولا حتى نشتري فوانيس ولا إشي، مش عارفة إيش اللي بصير. مش زي أيام. وهاي بامية يا جماعة، هذا أحلى إشي في الموضوع إنها البامية جاهزة، علينا نحط لها إيش؟ تقلاية، نقلي لها ريحان ونقلي لها تومة. هايها شومر. ثلاثة كنا جبنا ماما ثلاث شو علب. هو الشومر؟ بعدين هذا اللي بنحط مع الكعك ولا هذا زاكي. بس والله يا جماعة بسد، لأنه إحنا مش متوفرة عندنا البامية اللي في السوق، سواء المجمد أو الهذه. وهي كل مشترياتنا يا جماعة. شايفين يا جماعة الهرم الحلو هذا؟ بارك الله في ولا الأخت اللي علبة. تبرعت من مصر، جزاها الله خيرا، والله يسعدها في الدنيا والآخرة يا رب. كيف هالهرم يا جماعة؟ لا تنسونا يا جماعة في إيش؟ في ال like وال share وال subscribe. bye. هذا bye. الهرم طيب السحري. بنحبكم كتير. كل عام وأنتم.